خلوني أخبركن شي كخبرة 9 سنين بالإذاعة. مش أي حدا بيقرأ خبر هو إعلامي. في شغلة مهمة بحب أحكي عنها، قديش بيصير في خلط بين إنك تقولي خبر وإنك تفهمي الخبر. أنا بالإذاعة بقضي وقت مش بس عم بقرأ، عم دقق، عم راجع، وعم أتأكد من المصدر قبل ما تطلع كلمة مني. وهيدا يمكن أهم سر بالإعلام، إنك ما تكوني صدى، تكوني مسؤولية. مسؤولية الخبر يعني إذا غلطتي بتعلمي الناس غلط. الإعلام مش مايك، الإعلام ضمير. وإذا في نصيحة بعطيها لكل شخص داخل على هالمجال، كون واضح وكون صادق، لأن الناس بتحس وبتفرق بين اللي عم ينقل واللي عم يفهم شو عم يحكي.